وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله ما شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين. سبحان الله سبحان الله. تقبل الله. ما شاء الله. تفضل. ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. تفضل. ما شاء الله. سبحان الله. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. الله أكبر. الله. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير. وكان الإنسان عجولا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. يهدي للتي هي أقوم ويبشر ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا
كبيرا. سبحان الله سبحان الله. تفضل. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. الله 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 أكبر الله أكبر. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. الله أكبر. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير. وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين. ما شاء الله. تفضل. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة. مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب. وكل شيء فصلناه تفصيلا. وجعلنا الليل والنهار وجعلنا الليل والنهار آيتين. الله سبحان الله. تفضل. فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة. لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب. سبحان الله
وكل شيء فصلناه تفصيلا وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا صدق الله